وصفتنا لليوم، وصفة كتير سهلة وكتير كتير رح تحبوها، يلي هي مخلل الخيار. مخلل الخيار هون عنا كتير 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 سهل. هلا لكم مكوناته. هو عبارة عن مي وخل وملح وسكر، يعني كتير كتير سهل. هلا اول شي عندي لتر مي، بدنا نحط له فنجان خل، 4 معالق سكر كبار، معلقة سكر صغيرة. إذا التزمتوا بهي المعايير رح تشوفوا قديش حتطلع معكم ظابطة. وأهم شي الخيار يكون عنا هيك صغير، شايفين بهذا الحجم، يكون تازة، بلدي. هلا هذا مو مثل اللي عنا بالشام، لانه هون ماله موجود، اللي عنا بالشام هون ماله موجود. فشايفين اهم شيء تكون الحبة صغيرة، قد ما كانت صغيرة كل ما بتطلع اطيب. وما بدنا اياها تكون يعني بايتة، هي كرمال ما تطلع معنا ما لها ناجحة. هلا عندي هون شايفين لتر مي، 1000 ملي لتر مي، عندي 4 معالق كبار ملح، معلقة صغيرة سكر، خل، فنجان، وعندي الخيارات. أول شغلة حنعملها حنضيف 4 معالق ملح على المي. 1، 2، 3، 4. هلا نضيف معلقة صغيرة سكر، بنضيف هلا أول شي بنخلطهم سوا، الملح مع السكر بنخلطهم كتير منيح. أهم شي نكون لابسين كفوف ومعقمين الأغراض كتير منيح، معقمين الأطرميز اللي بدنا نحط فيه، غاسلين الخيار كتير منيح، المي تكون فيجة كتير مهمة. هي الشي اللي عم قلكم عليه، اللي حاطين فيه المي يكون معقم بالمي السخنة، غاسلينه كتير. هاي الشغلات لازم تنتبهوا عليها. هلا بعد ما داب معنا السكر والملح بنحط الخل. فيكم تستبدلوه بمعلقة صغيرة من هي، اللهم صل على النبي، ملح الليمون. شايفين كيف؟ بعدين بنخلطهم كتير منيح. ميل هيك عنا قطرة شايفين بهي الطريقة. بنجيب الخيارة بنشقها شق من هون هيك، 2 من تحت، كلهم على هذا النظام هيك. بنشقهم شوي بس شوي، وبنفوتهم وبنصفهم هيك على الواقف. شايفين كيف؟ هيك. بعد ما عبيتها بهي الطريقة شايفين. هلا أنا ما كتير قدرت أعبي الزوايا لأنه عندي الخيارة مشكلتها إنها عريضة، ما عنا هون بهي يعني نحن محل مو قاعدين ما عنا إنها تكون رفيعة. هلا إذا كانت رفيعة أحسن. هلا بنبلش من فوق بنصب عليهم المي اللي عنا، شايفين، لحتى يصير لآخر. وهلا هيك بعد ما حطينا لهم المي وغمرناهم فيها، اهم شي تغمروهم، بنسكر القطرميزات كتير منيح وبنتركهم، بدهم ياخذوا معنا وقت، يعني مدة من اسبوعين لثلاث اسابيع بمكان دافي بنحطهم وبس. يعني هيك نتركهم، ان شاء الله برجع لكم بعد اسبوعين. المخلل بعد ما صار عندي وجهز، شايفين اول شي رح نقول عن لونه، اللون ممتاز، هذا لون المخلل، شوي الضوء مو عاطيه حقه اذا شايفين، بس هذا لون المخلل هيك. المخلل لازم يكون لونه. نوع الخيار عندي طبعا في البلدي اللي بيجي عنا بالشام كان يجي لونه لسه اخضر من هيك، بس هذا نوع الخيار اللي هون ما بيزبط غير هيك. شايفين كيف؟ ما شاء الله، يعني كتير كتير طالعين طيبين. انا دقتهم ويعني حبيت بس فرجيكم النتيجة، ورح فرجيكم هلا صوت القرشة تبعهم. سمعتوا صوت القرشة؟ هي صوت القرشة، طالعين كتير شغلة أنا ما عرفت اسمها منيح، بس إنهم كتير طالعين، شايفين من جواتهم يعني كتير كتير. بتمنى تجربوا الوصفة. كان معكم الشيف نانا، بحبكم كتير، بتمنى إنكم تدعموني ب like، تشتركوا بالقناة ليوصلكم كل جديد.